السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر الإعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الخامس ابتدائي نيفو سي ام 2 من كتاب كوكليكو. إذا هذا الدرس هذا غادي يكون هو ديال سيكسبريمي على لوغال، غادي نشوفوا فيه اكسبريمي اي ديفوندر سون بوين دو في. إذا كما عندنا في الكتاب ديالنا ديال سي ام 2 ديال كوكليكو عندنا هاد سيكسبريمي على لوغال، غادي نحاولوا نكسبريميو ونديفوندر واحد البوين دو في. عندي واحد الفكرة في راسي تنحاول نوظفها وتنحاول ندافع عليها إلا كنت أنا عارف شنو داك الشي واش عندي صحيح ولا لا. المهم تنحاول ندافع على واحد الفكرة أنا عندي. إذا باش ندافع على هاد الفكرة هادي شنو تنستعمل بزاف ديال الكلمات باش تنبين وندافع على ديك الفكرة. إذا عندنا واحد كيما تتشوفوا هنا عندنا واحد لاكتيفيتي تما اكتيفيتي 1. غادي نشوفوا بزاف ديال الحوايج كاينين تما، غادي نحاولوا ونشوفوا واش نتا بوغ ولا كونتر. إلا كنتي مع راه غادي تحاول تدافع كيفاش غادي تحاول تدافع، ولا كنتي كونتر كيفاش غادي تحاول تدافع. إذا Es-tu pour ou contre les sandwichs؟ عندنا les sandwichs، عندنا les boissons sucrées وعندنا la cigarette وعندنا le maquillage. Explique pourquoi. إذا بالنسبة بحال اكزومبل بحال دابا أنا كونتر هاد لي ساندويتش وهاد لي فريت، شنو غادي نقول بأن لي فريت فون غروسير يقدر يغلظوا entraînement l'obésité et du mauvais cholestérol إتسيتيرا. يعني ممكن نقول بأن هاد لي فريت هادو تيتسبوا لنا فاش في الكوليسترول في l'obésité وبالنسبة هاد الماكياج نقولوا بأن فيه دي برودوي شيميك اللي يقدروا يفرعوا لنا لابو ديالنا. يعني إلا كنت أنا كونتر إلا كنت بوغ غادي نحاول ندافع بوغ. إذا باش ندافع بحال هكذا نمشيو نشوفوا جوغوتيان كيفاش ممكن نستعملوا ولا باش ندافعوا على الفكرة ديالنا. إذا pour exprimer et défendre mon point de vue je peux dire moi selon moi pour ma part et ce qui me concerne ou je. إلا كانت تعجبني شي حاجة ممكن نقول j'aime beaucoup j'adore parce que je n'aime pas. إلا ما كنتش نحملها je n'aime pas du tout je déteste parce que je pense je crois j'estime. إلا كانت عندي واحد البوان دو في وأنا بغيت نحاول نقول بأن تنعتقد تنظن je pense je crois j'estime je suis sûr que j'ai raison tu n'as pas raison tu as tort c'est faux tu ne comprends pas tu ne peux pas comprendre tu dis des bêtises. إذا هكذا تنحاولوا يعني نحاولوا ندافعوا على واحد الفكرة ديالنا ولا واحد البوان دو في ديالنا. إذا خدينا لاكتيفيتي 1 شفنا فيها شنا هما عندنا لي ساندويتش. يعني علاش خدينا لي ساندويتش؟ حيت كاين لي بوغ وكاين لي كونتر لي ساندويتش، وكاين بالنسبة لي بواسون سكري وكذلك الماكياج ولا سيجاريت. نمشيو لاكتيفيتي 2 قالك جو دو رول. Ton grand-père est contre l'internet. Ta sœur et toi, vous êtes pour. إذا أنت جدك ton grand-père هو ضد الانترنت وانت ولا انت وختك نتوما بوغ الانترنت. يعني باش نحاولوا ندافعوا على هذه الفكرة ديالنا شنو غادي نديرو؟ إذا إلا كنا بوغ حنا بوغ الانترنت شنو غادي نقولوا؟ بأن شنو هي الانترنت؟ واحد الكونتيتي جيغونتيسك ديال لانفورماسيون دو توت سورت ابورتي بار الانترنت وتتعاوننا على لو ترافاي ايد او ترافاي سكولير كومونيكاسيون اي ايشانج افيك دوطخ ادو دو موند اونتيي. وممكن نديرو دي زاشا اون لين دي جو ممكن نلقاو دي جو ايتسيتيرا. يعني انا كونتر غادي نحاول ندافع على الفكرة ديالي. الا كنت انا بوغ وإلا كونتر بحال دابا لو غران بير هو كونتر شنو غادي يقول؟ غيقول بأن أديكسيون à l'internet on passe trop de temps sur la toile. إذا تندوزو بزاف ديال الوقت تنضيعو الوقت قدام الانترنت. on s'isole يعني on s'isole يعني تنحاولو نبعدو على داك العالم ديالنا ما تنبقاوش مع لا فامي وكذا. وهادي تنكونو فاش تنكونو في الانترنت يعني تنكونو مشغولين مع الانترنت. on voit plus لي كوبان ما تنشوفوش لي كوبان ديالنا. on ne fait plus de sport ما تنديروش لو سبور. on s'abîme les yeux يعني تنفرغو عينينا مع ليكرون تنبقاو نشوفو ديما ليكرون في الانترنت. on peut faire des rencontres dangereuses يعني ممكن يدخل عندك شي واحد يتعرف عليك ويسبب لك مشاكل ولا شي حاجة. on peut se connecter à des sites immoraux ممكن تكونيكطاو بدي سيت اللي هما ما مزيانينش. إذا هادو إلا كنت أنا كونتر الانترنت. نشوفو activité 3
حتى هي قالك jeu de rôle. قالك ton grand frère voudrait un téléphone portable. Tes parents pensent qu'il est encore trop jeune. يعني خوك الكبير بغا واحد التليفون بورتابل ووالديك قالوا بأنه هو باقي صغير مازال ما يحتاجش. إذا هو إلا كان بوغ غادي يحاول يديفون على الهاتك ديالهم، غادي يقول لهم je veux rester en liaison constante avec la famille et pouvoir prévenir en cas de retard. يعني ممكن تواصلوا معايا في التليفون وكذا إلا كنت هاتك، يعني تنبقى معاكم en liaison en cas de retard, d'accident, etc. Prendre gratuitement des photos, ممكن نصور به. Tous les copains en ont un. Les copains ديالي كلشي عندهم واحد. Pourquoi pas moi? علاش أنا ما يكونش عندي تليفون إلا بغيت أنا ندافع على الفكرة ديالي. Aujourd'hui les appareils et les abonnements ne sont pas chers, etc. يعني كتقول لهم بأن les appareils ولا لي تيليفون ما غاليينش دابا، يعني خاصكم تشريو ليا تليفون. هما كونطخ شنو غادي يقولوا؟ يقولوا بأن هاد les appareils malsains pour la santé notamment pour louer. يعني تيديروا لنا المشكل ديال السمع، داك لي زون داك الامواج تيفرعوا لنا السمع ديالنا. passer trop de temps دوز بزاف ديال الوقت مع التليفون. perdre son temps au téléphone. téléphoner pour un oui ou un non. appareil et abonnement sont encore trop chers. يعني كتقول لي باقي غاليين، يعني باش تحاول تديفون على الفكرة ديالك. إذا دابا غادي نحاولوا إن شاء الله ندوزو لجونغيشيمون فوكابيلير. غادي نشوفوا أوتور دو بروغري، غادي نحاولوا نقراو شوية وغادي نحاولوا نشوفوا داك لي زيكزارسيس 1 و 2 و 3 ونحاولوا نجاوبوا عليهم. إذا à chaque avancée de la science et des technologies apparaissent de nouveaux mots des noms. un satellite بحال كل فاش تزيد لا تكنولوجي تيبانوا لنا شي كلمات جداد، بحال ممكن نلقاو دي نون بحال un satellite, un caméscope informatique, un ordinateur internet, le commerce, un ou une internaute, un téléphone, ordinateur portable, une tablette tactile, un jeu vidéo, un site web, un GPS. ممكن نلقاو des adjectifs بحال pneu, anti-dérapant, peinture métallisée de la voiture, musique électronique, image carte satellite numérique, satellitaire numérique. Ou des verbes: télécharger de la musique, surfer sur internet, bouger, médiatiser, chatter, pirater. إذا هادو هما على لو بروغري ديالنا اللي هضرنا فيه على هادشي ديال لا تكنولوجي. إذا نمشيو للتمرين الأول. قالك associer chaque mot à sa définition. عندنا ان جي بي اس. إذا ان جي بي اس، شنو هي ان جي بي اس؟ هو ان appareil qui grâce au satellite indique la route à suivre pour arriver à destination. إذا هو مع ثلاثة. وعندنا un DJ. شكون هو الدي جي؟ هو البيرسون qui sélectionne et diffuse de la musique à la radio dans une discothèque ou à l'occasion d'une soirée spécifique. un VTT هو vélo tout terrain. VTT، V هي vélo، T هي tout و T هي terrain. un DVD هو disque sur lequel sont stockés des films, de la musique, des textes. إذا D مع 4. نمشيو للتمرين الثاني. قالك trouve le nom que contient chaque verbe et dans la définition du verbe. عندنا allunaire و améraire و atterraire. إذا allunaire شنو هي؟ هي lune، جاية من lune، هي se poser sur la lune. وعندنا améraire هي جاية من mer، عندنا se poser sur la mer. و atterraire هي جاية من terre اللي se poser sur la terre. التمرين الثالث قالك classez-mots dans la bonne colonne. عندنا une ou un arrobase, parapente, airbag, DVD, gazole, souris, aile volante, hip-hop, un camping-car, un courriel, un CD-ROM, une planche à voile. إذا عندنا de l'informatique, automobile, des sports ou des arts. إذا حاولت أنا نستعمل لكم الألوان تما، نحاول. إذا اللي سطرت عليها بالأحمر راه ديال الانفورماتيك، اللي بالأزرق ديال لوطوموبيل، بالصفر دي سبور وبالأبيض دي زار. إذا نبداو بالأولى أغوباز. إذا شنو هي؟ داخلة في الانفورماتيك. بارابونت دي سبور. إيرباغ دو لوطوموبيل. ان دي في دي، ها عندنا تما كما تتشوفوا درناه دي زار، ماشي عندنا دي في دي روم، عندنا غير دي في دي يعني داك ديال داخل في لي زار. عندنا لو غازول automobile, une souris informatique, aile volante sport, le hip-hop les arts, un camping-car,
كلمة واحدة هذيك ان كومبين كار اوتوموبيل، ان كورييل انفورماتيك، ان سي دي روم حتى هو انفورماتيك، اون بلونش ا فوال دي سبور. إذا هذا هو الدرس ديالنا ديال سيكسبريمي على لوغال، كان عندنا فيه اكسبريمي اي ديفوندر سون بوين دو في. إذا نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس هذا مزيان، نتمنى لكم التوفيق، شكرا لكم. شكرا لكل متابعينا الأوفياء، لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بالو بارطاج ديال لا فيديو أكيد إلا عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدمو في القناة، ما عليه إلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في الأبواب ديسكريبسيون، ولا تخليو لينا غير كومونتير. إلى هنا أستودعكم الله، وإلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله، إلى اللقاء.